امين. والله الا قلت لك السي الفقيه، بغيت نقول لك واحد القضيه، جزاك الله خيرا ثم جزاك الله خيرا. انا حاليا ما بغيتش ندير وجهي، هي ما كتهضرش عربيه، فهمتيني؟ هي ما تهضرش عربيه. المهم اللهم لك الحمد. انا كنت حارق هنا في ايطاليا، جيت على طريق تركيا، جيت على طريق البلقان، ضربت 3 شهور ديال الطريق، دوزت الحبس بلغاريا، ما خلى ما داز عليا. لا اله. والحمد لله جاب التيسير عندك الله هنا في ال live. والله الا الحمد لله تنفرح. والله الا كنهضر معاك من قلبي، والله يسهل عليك وجزاك الله خيرا. والله الا الحمد لله تنفرح ملي كيوصلوني بحال هذيك الانسانة تصدقت وراه هي. منك بزاف، شي منك بزاف، ومنك عدد اللي تيستلم الزواج في هذا ال live. كنحلف لك بالله السي ما الفقيه الا داز. كيقولوهاش، ما كيقولوها. عودوا عاودوا عاودوا الشيء شوف السي الفقيه، شوف السي الفقيه، نعاود لك واحد القضيه. دازت علينا معاناة في الطريق ودوزنا الحبس وكانوا كيعذبوا فينا وما خلاو ما داروا فينا، والحمد لله، فهمتيني؟ الحمد لله على كل شيء. المهم قلت لك هذيك الانسانة راه بنت الناس والله يعمرها دار، وحتى هي باغا المعقول وانا باغي المعقول. انا راه قلت لك 32 عام في 32 عام في عمري، عايش في ميلانو وكذا وهادي، وخدام على راسي وكذا وهادي، هذا ما كان. والله يسهل عليك اخويا والله يوفقك. امين. كنت كنجي لجينوفا ديما، كانت انا حاليا طريقي هي ديال الطريق ديال جينوفا، كنمشي نخدم في جينوفا، انا saltatore، soudeur و montatore، فهمتي، tutti، كندير كلشي. الله يسهل عليك اخويا. la rasante، cartongesso، خصك شي حاجة مرحبا، انت راك ami عندي. الله يحفظك. تحية ليك من هذا المنبر، والله العظيم السي الفقيه. مرحبا اخويا، على الراس. راك عارف الحراقه، والسي الفقيه بغيتك تقول واحد الكلمة وتقول تحية للحراقه فين ما كان. تحية للحراقه فين ما كان، والله يسهل والله عليهم. الا الحراقه رجال. رجال ونص. زيد كيعيشوا، شوف، والحراق كيعيشوا معاناة، كيباتوا في الزناقي. راه كاين الانسان مسكين اللي ما لاقيش حتى ما ياكل. اوروبا دابا تصحابهم اوروبا راه جنة. خصنا الناس اللي في المغرب خصهم باش راه ديك الطريق ديال البلقان راه ما تبغيهاش لعدوك. فعلا. باش نقول لك راه كاين النصب، كاين الاحتيال، راه كاين الفدية، كاين بزاف د الحوايج. انا ضربت 3 شهور ديال الطريق السي الفقيه. ما شاء الله. راه كلها رجل. والله الله يوفقكم اخويا والله يعينكم. الله يحفظك ليا، ونهار كبير هذا ملي كنطلع معاك، والله الا نهار كبير. انا عزيز عليا نطلع معاك. انا دابا راه هذه 6 ولا 10 من مرة وانا كنطلع معاك. مرحبا اخويا، على راسي. والله الا عزيز عليا باش كتقول لي، واحد الكلمة كتقول لي ما شاء الله ما شاء الله. الله الله يحفظك. يغلبك على الاعداء. وهذا ما امين امين. والله الا عزيز وغالي، راك عزيز وغالي. الله يسهل المهم انا عليك. ما بغيتش ندير وجهي، راه ندير وجهي ما عنديش مشكل، ولكن راك عارف. دير وجهك لا وسير، الله يسخر لك. الله يحفظك ليا والله يسترك، ونهار الله يحفظك. مبروك وتحية ليك والله يخليك ما عز واش عليك. يسرات لك الامور؟ تزوجتي؟ سير الله يعاونك. سي، انا مجوج حاليا، بلا ما تصيفط لي شي بنت. انا باش ننصحك باش ما نضيعش شي بنت الناس الوقت ديالها، انا ما كنضيعش بنات الناس الوقت ديالهم. اي وحده كتدخل عندي كتقول لي خويا، كنقول لها سمحي لي بان انا ما نتعداش على شي بنت الناس، واخا انا ما عنديش اختي. واخ. فهمتيني؟ لحقاش بالنسبة لي انا راني مجوج، راني a posto، tutti a posto. سير الله يسهل عليك ابا. عرفتي علاش؟ باش ما نضيعش شي بنت الناس الوقت ديالها. الله يحفظك، تحياتي. تحياتي. تحياتي ليك حتى انا، تحياتي.